أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم. سنقوم بدراسة مجموعة النقط E التي تحقق المجموعة E هي مجموعة النقط M إحداثياتها x y، بحيث x أس 2 زائد ax زائد y أس 2 زائد by زائد c تساوي صفر. إذا لتحديد مجموعة النقط التي تحقق x أس 2 زائد ax زائد y أس 2 زائد by زائد c تساوي صفر، نأخذ نقطة M من المستوى. إذا لتكون M إحداثياتها x y نقطة من المستوى. النقطة M تنتمي إلى المجموعة E إذا فقط إذا كانت إحداثياتها تحقق x أس 2 زائد ax زائد y أس 2 زائد by زائد c تساوي صفر. إذا وفقط إذا x أس 2 زائد ax زائد y أس 2 زائد by زائد c تساوي صفر. إذا وفقط إذا x أس 2 زائد 2a x على 2 زائد y أس 2 زائد 2by على 2 زائد c تساوي صفر. إذا وفقط إذا x أس 2 زائد زائد a على 2 بداية متطابقة هامة. x أس 2 زائد 2ax على 2 فهو بداية متطابقة هامة. المتطابقة الهامة هي x أس 2 x هي x زائد a على 2 أس 2 ناقص a على 2 أس 2. بنفس الطريقة y أس 2 زائد 2 by على 2 هي بداية متطابقة هامة، والمتطابقة الهامة هي y زائد b على 2 أس 2 ناقص b على 2 أس 2 زائد c تساوي صفر. إذا مجموعة النقط إذا وفقط إذا x زائد a أس على 2 أس 2 ناقص a أس 2 على 4 زائد y زائد b على 2 أس 2 ناقص b أس 2 على 4 زائد c تساوي صفر. إذا وفقط إذا x زائد a على 2 أس 2 زائد y زائد b على 2 أس 2 تساوي a أس 2 على 4 زائد b أس 2 على 4 ناقص c. إذا وفقط إذا x زائد a على 2 أس 2 زائد y زائد b على 2 أس 2 تساوي، نقوم بتوحيد المقام هنا، المقام 1 و 4. إذن a أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4. كما نعلم فإن أي عدد حقيقي أس 2 فهو عدد موجب. إذا العدد x زائد a على 2 فهو أس 2 فهو عدد موجب، والعدد y زائد b على 2 أس 2 فهو كذلك عدد موجب. إذا مجموع عددين موجبين هو عدد موجب. إذا لتحديد مجموعة النقاط التي تحقق x أس 2 زائد ax زائد y أس 2 زائد by زائد c تساوي صفر، يكفي تحديد إشارة العدد x أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4. إذا كان a أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4 أكبر قطعا من الصفر، إذا مجموع عددين موجبين هو عدد موجب. إذا في هذه الحالة العدد a أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4 موجب. إذا مجموعة النقاط هي فإن مجموعة النقاط E هي الدائرة التي مركزها أوميغا إحداثياتها ناقص a على 2 ناقص b على 2، وشعاعها R، حيث R يساوي جذر a أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4. السؤال هو منين جبنا
إذا تحددنا مجموعة النقاط في هذه الحالة بأن مجموعة النقاط هي الدائرة التي مركزها أوميغا ناقص على 2 ناقص ب على 2 وشعاعها حيث الشعاع هو أس 2 زائد ب أس 2 ناقص حيث الشعاع هو جذر أس 2 زائد ب أس 2 ناقص 4 على 4. طريقة سهلة. ففي هذه الحالة لقينا أن باش تكون نقطة M كتنتمي للمجموعة إذا وفقط إذا كان x زائد a على 2 أس 2 زائد y زائد b على 2 أس 2 كتساوي a أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4. هنا كنعرف أن معادلة ديكارتية لدائرة C دونك دائرة C إحداثيتها مركزها أوميغا إحداثيتها a b وشعاعها r. معادلة ديكارتية لهذه الدائرة دونك C معادلتها x ناقص a أس 2 زائد y ناقص b أس 2 تساوي r أس 2. دونك في هذه الحالة هذه المعادلة اللي عندنا هاد x زائد a على 2 أس 2 زائد y زائد b على 2 أس 2 كتساوي a أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4. إذا كان هذا العدد موجب قطعا ففي هذه الحالة r أس 2 هو العدد a أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4. a ديالي أو إحداثيات أوميغا في هذه الحالة هما ناقص لأنه كتكون عندنا ناقص a دونك ناقص a على 2 وناقص b على 2 والشعاع r هو جذر a أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4. الحالة الثانية إذا كان العدد a أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4 يساوي صفر. دونك إذا كانت يساوي صفر فالشعاع في هذه الحالة يساوي صفر. شنو هو الدائرة التي شعاعها صفر؟ هي نقطة. إذا في هذه الحالة فإن E هي النقطة أوميغا التي إحداثيتها ناقص a على 2 ناقص b على 2. الحالة الثالثة إذا كان العدد سالب قطعا a أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4 أصغر قطعا من الصفر فإن في هذه الحالة المجموعة فإن اش غتكون؟ أشنو كنعرفوا أن أي عدد أس 2 عدد موجب. إذا مجموع عددين موجبين فهو بالضرورة عدد موجب. إذا في هذه الحالة غنلقى أن هذا العدد موجب زائد عدد موجب غيساوي لي عدد سالب. إذا في هذه الحالة هي المجموعة الفارغة. إذا لتحديد مجموعة النقاط عندي ثلاثة الحالات. يا إما العدد a أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4 كبر قطعا من الصفر أو لا يساوي الصفر أو لا صغر قطعا من الصفر. إذا باش نحدد مجموعة النقاط خصني ننتقل من هذه الكتابة اللي هي x أس 2 زائد ax زائد y أس 2 زائد by زائد c تساوي صفر لهذه الكتابة x زائد a على 2 أس 2 زائد y زائد b على 2 أس 2 تساوي واحد العدد. ومن بعد ندرس إشارات هذا العدد. إذا كان موجب قطعا فمجموعة النقاط هي الدائرة التي مركزها أوميغا ناقص a على 2 ناقص b على 2 وشعاعها r. الحالة الثانية إذا كان a أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4 يساوي صفر فإن أوميغا فإن مجموعة هي النقطة أوميغا التي إحداثيتها ناقص a على 2 ناقص b على 2. الحالة الثالثة إذا كان a أس 2 زائد b أس 2 ناقص 4 c على 4 صغر قطعا من الصفر فإن في هذه الحالة هي المجموعة الفارغة.